تبكي عليها باش تلحق لنا هنا يا خو. ناس تبكي، ناس ما تجي تصور لهنا ولا تجي تشوف هديه. جيت فيزا هنايا، فيزا اسبانيا شنغن الاولى تاعي. دخلت لاسبانيا برشلونه، طفت شوية في برشلونه، دخلت لهنا لباريس. خلعتني الضربة الاولى يا خفتها يا ما قدرتش. علاش خمت؟ والله العظيم غير وليت نبكي يا، صدقني بالله نبكي نبكي يا خو، نبكي بالدموع. قلت واش جابني لهنا انا؟ ما قدرتش، قلبي ولا يوجعني يا ندوش ونبكي des fois. كنت عند صاحبي كريم الله يذكره على خير، هو اللي عاوني على كل حال كي جيت la première fois ولا كي جيت la deuxième fois، surtout لاني خدام على كل حال. ما قدرتش يا خو. يما بعد بابا ولا يقول لي وليدي واش راك دير؟ بابا قال لي ما توليش، قال لي ريح. قلت له ما قدرتش يا خو، ما قدرتش، خفت يا خو، خفت. قلت ما نقدرش نخرج، شغل باري دي كنت نشوفها في بالي وكي جيت لهنا ماشي هذيك هي. وجيت قبل رمضان ب5 ايام في الاولى، مش فاكر اليوم طلعت لي 18 مارس، رمضان كان le 23 مارس. دخلت في ال choc ديالك ثاني، نقول لك يا خو وليت نقول انا واش جابني لهنايا؟ وليت نشوف البلاد جنة يا اخ. ومن بعد باريس ريحت شحال، ريحت واحد 13 يوم، عاود هبطت اسبانيا برشلونة رمضان، عاود هبطت برشلونة لحتى 9 بت في المطار، بت في l'aéroport parce que غدوه من كان عندي vol من الجزائر، بت في l'aéroport، عاود هبطت للبلاد. جاز رمضان، جاز العيد، تقلبت الحكاية. كنت نقول انا وين كنت؟ وين راني دوكا؟ الناس تبكي عليا باش تلحق لنا هنا يا خو. الناس تبكي، الناس ما تجي تصور لهنا ولا تجي تشوف هديه، راك فاهم؟ ولا تشوف اوروبا complète، l'Europe ماشي غير هادي، تفهمني؟ واش درت؟ عاود وليت للبلاد، لقيت rendez-vous يا ما كاش rendez-vous، 20 مليون وما كاش. حوست من 6 شهور وانا يا خو نجري من نجري من نجري من وشنو يا خو. انا كي نعاود ندفع الفيزا deuxième renouvellement تجديد يا خو نحكي لك واش جميت هذا، واش وليت نخمم لو كان ندفع ما يعاودوش يعطوني.